حضر لنا سندوتشات الجبنة والحلاوة، ونرجع نلاقي البيت متروق والغدا جاهز. ده غير مذاكرتنا وغسيل المواعين والمكوى ومراقبتها لتصرفاتنا طول الوقت، ولا طلبات ابويا اللي ما بتخلص، كوباية الشاي اللي داخلة وكوباية القهوة اللي خارجة. كنت بقول لنفسي الست دي بتجيب وقت منين؟ ايه الست الخارقة دي؟ ولما كبرنا وصوتنا تخن وعودنا شد، لقينا نفسنا بنستضعفها، بنستغل حبها لينا. ما احنا بقى عارفين نزعق ونشخط ونشوح ونهبد البيبان، ويعني هي هتعمل ايه؟ ما احنا عارفين اخرها، شوية زعيق وبعدين هتقعد في ركن وتعيط من غلبها. ولما يجيلي مزاج ابقى صالحها بكلمتين ابقى صالحها، ما انا ضامن انها بتحبني. لا، وكمان شفنا اللي بيضرب امه علشان يراضي مراته، واللي تقطع اهلها علشان خاطر جوزها، واللي يرميها في دار مسنين او في الشارع، واللي ما يسألش عليها بالشهور بحجة انه متغرب والشغل واخد كل وقته. طيب اسألوا ضمايركم، الست دي تستاهل منا كده؟ ده حتى امك مش هتخونك، مش هتبيعك لو وقعت في محنة، امك مش هتفضحك لو حصل ما بينكم خلاف، مش هتوجع قلبك. صدقيني اي حاجة في الدنيا ممكن تتعوض الا امك. ده حتى قسوتها وزعلها وزعقها حب وخوف. فيا بخت اللي بيصحى كل يوم ويشوف امه او يسمع صوتها، يا بخت اللي بيكسب رضاها وعايش تحت رجليها. والله اللي بتعمله مع امك سواء خير ولا شر هيحصل معاك بالحرف وبالفواصل وبالتشكيل كمان. إلى اللقاء. ثم أمي لحد آخر يوم في عمري، حب من أول حياتي وهم همي، اللي كتر خيرها داب خيرها في دمي وعايش بيه. أعمل لها قولي يا ماما للناس إلى اللقاء. إلى اللقاء. طيبة قلبها فوق الخيال، أعمل لها تمثال، اللي تعبت واللي تعبت واللي ربت واللي شالت حمل جبال.